أول أسئلتي أود الاستفسار عنه عن طلاق الغضبان، هل يصح هذا الطلاق أم هو باطل؟ هذا لا يمكن أن نجيب عليه هكذا علنا عموما، وإنما ينظر إلى كل قضية بعينها. فإذا جاءنا إنسان يستفتي عن هذا في أمر واقع استفصلنا منه استفصالا تحريريا حتى يتسنى لنا أن نفتي فيه. الثاني. وبالنسبة لطلاق الحامل هل يصح هذا الطلاق؟ نعم، طلاق الحامل جائز وواقع، حتى إنه يجوز ولو كان الإنسان قد جامعها قبل أن يغتسل من الجنابة، لقول الله تبارك وتعالى في سورة الطلاق: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، إلى أن قال: واللائي يئسن من المحيض فعدتهن 3 أشهر. نعم، واللائي يحضن من المحيض إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر، واللائي لم يحضن يعني الصغار، يعني أن عدتهن 3 أشهر. ثم قال: وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. وبهذه المناسبة أود أن الحامل هي أم المعتدات، بمعنى أن عدتها تنتهي بوضع حملها، سواء فورقت بطلاق أو بفسخ أو بتبين فساد النكاح أو بموت. أي مفارقة تقع وفيها عدة والمفارقة حامل فعدتها بوضع الحمل، طالت مدة أم قصرت. وعلى هذا فلو مات إنسان وزوجته حامل ثم أخذها الطلق ووضعت قبل أن يغسل الميت انتهت عدتها وحلت الأزواج. ولو طلقت ووضعت إثر قول زوجها لها أنت طالق انتهت عدتها، ولو بعد قولها أنت طالق بدقيقة انتهت عدتها. ولو طلقت وبقي الحمل في بطنها 1 أو 2 أو 3 أو 4 بقيت في عدتها، بعموم قول الله تبارك وتعالى: وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. وفي الصحيحين أن سبيعة الأسلمية وضعت بعد موت زوجها بليال فأذن لها النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن تتزوج. نعم. وبالنسبة لطلاق الحائض نعم. هذه أيضا أقول للأخ السائل: المذاهب 4 وجمهور الأمة على أن طلاقها يقع ويحسب، فإذا كان آخر طلقة بانت من زوجها حتى تنكح زوجا غيره. وذهب بعض أهل العلم إلى أن طلاق الحائض لا يقع، وهذه أيضا لا نفتي بها إلا في قضية وقعت من شخص معين جاء يستفتي، فإننا نستفصل منه ونفتي بحسب ما يظهر لنا.